السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. بمناسبة عيد الفطر نقول لكم صحة عيدكم، عيدكم مبارك جميعا إن شاء الله، وربي يفرحكم في هذا العيد إن شاء الله. ينعاد عليكم بالخير والبركة، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال إن شاء الله يا رب العالمين. إن شاء الله ربي يشافي جميع مرضانا ويرحم جميع موتانا. هنا طاولة حلويات العيد. صحة عيدكم كاع جميع اللي راكم تتبعوني وتدعموني ان شاء الله، ربي يحفظكم ليا ان شاء الله. نعاود نقول لكم صحة عيدكم ان شاء الله، ربي يحقق لكم كاع كل الامنية راكم متمنينها ان شاء الله، ربي يحققها لكم بالصحة والهنا ان شاء الله يا رب، والسعادة وراحة البال يا رب العالمين. السلام عليكم.